Flip the seal. السلام عليكم. سلام حبيبي. شلونك اخوي؟ هلا حبيبي. احنا صنعنا عصير حطيناه ببطل. نعم. نريدك تذوقه وتقول لنا هذا يا عصير. عصير شنو؟ زين العصير ليش مخلي بطل مي؟ مو ماخذين منه عينه، انت نعم. شارب ميزو راني صح ولا لا؟ اي نعم. نريدك تذوقه وتقول لنا هذا من يا شركة، احنا مسابقة. إي okay. ذوقه وقول لنا شنو يا عصير. احضر لك اياه بالغباء. لا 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 شربه. ليش؟ شرب شرب لا، ما لا، يصير. بالغباء. لا لا والله شرب. بالغباء. شرب شرب. شنو هذا؟ عصير؟ مو عصير هذا. ليش شنو طعمه؟ ما اعرف، طعم غريب. شنو اقول لك؟ بيملوحه؟ في ملوحه اي. شيء غريب. مبروك شربت بول. بول ايش؟ بول. بول ايش؟ بول. ويانا السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك اخوي؟ الله يسلمك. عندنا برنامج رمضاني جديد، عندنا مسابقة. شرف بك حبيبي. حبيبي على راسي، تحب تشارك؟ اي احب اشارك. okay، راح اسوي لك شغله، هسه شنو هذا؟ مي. مي. أه. راح اخلي لونه يتغير قدامك. شلون يلا؟ okay، بس دقيقة. okay، بس دقيقة. لو راح اتعبك خليك لازمه. يلا. الزم هذا، okay. يلا. يا لون هسه ما شوي يتغير؟ لا ما تغير نفسه. okay. بوعبي. شلونكم مخانيث؟ حبيبي شاق وياك اخوي، شلونك؟ شلون صحتك؟ حبيبي. شلونك اخوي؟ هلا قلبي اخوي عزيز. شلونك اخوي؟ حبيبي هلا. بس عندي سؤال. جواب. اثبت لي انه انت رجال. اثبت لك انا رجال؟ اثبت لي انت رجال. هاي اسهل من عندها ماكو. حبيبي حبيبي الشاق وياك والله العظيم الشاق وياك. اثبت لك لا لا والله انت رجال رجال رجال. يا بس السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. شلونك حبيبي؟ حبيبي الغالي. برنامج رمضاني. نتشرف بك. حبيبي على راسي. حبيبي. شو وقت تحس نفسك حيوان؟ شلون؟ شو وقت تحس نفسك حيوان؟ يا بس السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. شلونك حياتي؟ احنا قناة جديدة حبينا ناخذ فلوس من الازواج، ممكن تعطينا فلوس؟ ممكن؟ لا مو ممكن. ليش؟ انا مو زوج. لا انت زوجين. خلينا نشوف الاخ هنا جوب بقلبيات. يا بس السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. شلونك اخوي؟ وردة اهلا وسهلا. احنا برنامج رمضان مسابقات، تحب تشارك؟ ايه اهلا وسهلا، شكو بيها؟ نشارك؟ عندنا لعبة. okay. اريدك تغمض عينك 5 ثواني. زين. okay يلا غمض. اغمض okay. اريدك تتخيلني مصلخ. شنو؟ تخيلني مصلخ. مصلخ؟ تفضل اطلع برا. مو قصدي والله مو قصدي، يلا تخيلني مصلخ. يلا اطلع. يابا السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اخوي حبيبي الغالي. بس من رخصتك مش اطلع برا. ليش اطلع برا؟ اطلع برا. جيبها عمي، ليش اطلع برا؟ اطلع برا، تعال اطلع برا، اطلع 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 اطلع. صورة بس صورة. اطلع اطلع اشترك الكاميرا. يلا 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 اطلع برا. اخوي تحب نعرض لو لا؟ اعرض حبيبي اخوي العزيز. اعذرني. على راسك اخوي العزيز حبيبي الغالي. ذهب. وين الولد؟ وين خاتل؟ الله. يابا السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا زوج؟ اهلا وسهلا يا زوج. احنا نريد ناخذ منك ملابس ببلاش، لان مو احنا فقراء، بس لان انت زوج. لان انا زوج تاخذ ملابس ببلاش. اي ببلاش. هيك يعني. هيك يعني. هيك داخل هنا. إيه. والناس داخلين. بس انا وياك. بس انا انت طايش شوي ترى، بس انا طبيت. لا والله بس انت. وكاميرا ودنيا وتريد تاخذ ملابس. انت لو انت زوج وتلبسها انت؟ انا راضي. لا تلبسها انت. تلبسها انت. شوف تصور. ملابس نسائية معود. هاي ملابس نسائية. شوف هذا الفستان. ليش هذا؟ حلو عليه؟ حلو؟ حلو لبسه. يلا طب لي جوا. بس انت زوج اخذه ببلاش. انا اعطيك. اعطيك ببلاش. لبسه بس تقول انا زوج. انا زوج تلبسه جوا. يلا يلا. نعرض لو لا حبيبي؟ والله انت وضميرك. انا بالنسبة لي اعرض. صدق؟ والله. اعرض اعرض هاي. اعرض حبيبي.